Disappointed that we not win, but we're gonna focus on the next games. We did a lot of things good. We did also things we need to be better, and we're gonna see the next games. كما شتي يعني كاع الفرق الافريقية ديال اليوم ما بقاوش كما الفرق ديال شحال هادي. كتشوف فرق اللي منظمة تكتيكيا، اكثرية ديال الفرق ما تيجيوش يضغطوا علينا، فكيرجعوا لور باش يدافعوا، فماشي سهل يعني تخلق فرص، ولكن الدراري كانوا في مستوى كبير، الفرقة كانت solide، كانت équilibrée. خصنا نزيدوا نخلقوا فرص باش نقدروا نسهلوا علينا المقابلات. اليوم خصنا نعرفوا بلي هادشي اللي غادي يبقى يتسنانا في الدار، يعني كاع الفرق دابا ولاو عارفين كيفاش كنلعبوا. عاد دابا كاين واحد nouveau système، donc خصنا نوجدوا بان كاع الماتشات اللي نلعبوهم في الدار ان شاء الله من هنا لقدام غادي يكونوا بحال هكا contre des équipes اللي غادي يكونوا bloc bas. خصنا نلقاو la solution. Donc voilà، غادي نخدموا ان شاء الله باش نبريباريو جوج ماتشات اللي جايين اللي غادي يكونوا importants، ما يكونوش des matchs amicaux، اللي غادي يكونوا ماتش ديال qualification de Coupe du Monde. Donc voilà، ان شاء الله يكون عندنا الوقت باش نبريباريو.